الا سولتيني على شنو هو النجاح بالنسبة ليا، الجواب ديالي غادي مقارنة بشحال هادي غادي يكون بدل بزاف. شحال هادي كنت عاطي قيمة بزاف للحوايج مادية اكثر، اما دابا تبدلوا بزاف ديال الحوايج. شحال هادي كنت غادي نقول لك النجاح بالنسبة ليا هو مثلا الارقام في انستغرام وال contenu ديالي. كنحط objectif ديال انه خاصني نوصل لهذا العدد ديال الارقام، هذا العدد هذا خاصني نوصل ليه في واحد المدة معينة، ما كنوصلش ليه. كنبدا نقول بيني وبين راسي انا شخص فاشل، عقلي كيبدا يقنعني بهذه القضية هذه، وكنبدا نشوف راسي انا شخص فاشل بصح، واخا انا لا. بالنسبة للفلوس كنت كنحط مثلا objectif ديال انه خاصني نجمع واحد القدر ديال الفلوس مده معينة، ما وصلتش لذاك العدد ديال الفلوس، جمعت شوية ولكن ما وصلتش داك العدد. كنبدا نقول بيني وبين راسي عاوتاني انا شخص فاشل 100%، واخا انا لا. مثلا بالنسبة للخدمة، مثلا كنتي خدام شي خدمة ولا عندك شي projet وكنتي كتقول انه خاصني نجيب هذا العدد ديال ال clients في واحد المدة معينة وما جبتيش، جبتي واحد جوج وانت كان خاصك تجيب كثر، كتولي تقول بينك وبين راسك انا شخص فاشل، انا ماشي هو هادشي. ولكن الا سولتيني دابا غادي نقول لك شي حاجة مبدله بزاف على هادشي. نقدر نقول لك النجاح بالنسبة ليا هو كل نهار كل صباح نفيق في شي مدينة في شكل، نولي نحس براسي مرتاح نفسيا كثر. الراحة النفسية مهمة بزاف. نقدر نقول لك انه نشرب قهوة قدام البحر وانا مرتاح، حاس بواحد الراحة في شكل، نركب في موطور ونستمتع بالحياة كثر، نتعلم شي حاجة جديدة، نفيد شي واحد، نعاون شي واحد، نتعلم شي ثقافة جديدة ولا نكتشف شي ثقافة جديدة، شي حاجة تعاود ليا شي حاجة جديدة. هذا هو النجاح بالنسبة ليا لحد الساعة. شكون نعرف من هنا لقدام واش تقدر تبدل عاوتاني هاد الفكرة ولا لا. تخيل معايا نرجع للدار ونتكا ونحس براسي مرتاح، راني درت النهار ديالي دوزته في احسن حله. ولكن الا بقيتي متعلق بشي حاجة مادية وشي حاجة بالارقام والفلوس ولا ما وصلتيش شي حاجة راك ما درتي والو، عمرك تعيش مرتاح. وعلاش الموتور مهم بالنسبة ليا؟ الموتور بالنسبة ليا لا بالراحة اللي كتكتسبها وانت كتسوق بزاف، لا ب la thérapie اللي كديرها وانت راكب في موتور، لا بعض المرات كتفكر في بزاف ديال الحوايج وانت سايق موتور. ديك الحرية اللي كتحسها وانت سايق موتور، لا الفرصة اللي غادي تيح ليا الموتور باش نصور contenu جديد اللي يقدر يكون كي présenter ني وكي présenter بزاف ديال الناس اللي ما كرهوش حتى هما يديروا بحالي، ما تعرف ن motiver بزاف ديال الناس باش يديروا بحالي ويحسوا براسهم مزيان كتر. فانا كنقول لكم بصح باللي الموتور بالنسبة ليا دابا ماشي باش نبان على بزاف ديال الناس، ولكن هادشي اللي كيعني ليا الموتور. فين كنشوف راسي من هنا ل5 سنين؟ كنشوف راسي انه زرت بزاف ديال المدن اللي مازال ما شفتهمش، واخا زرت بزاف ديال المدن ولكن بموتور، ونضرب الطرقان بموتور، ونشوف مناظر زوينة بموتور حسن بزاف. نكتشف المغرب كتر، علاش لا، وبرا المغرب ان شاء الله هادي تي جاية، l'objectif ديالها كاين من شحال هادي، ماشي مشى بمرة. نصنع واحد المحتوى اللي نكون كن motiver بزاف ديال الناس اللي يكونوا كيشوفوا راسهم فيا، وعلاش لا حتى هاد ال contenu هذا، هاد الحياة هادي نعيش منها، علاش لا ما تكونش هي المصدر باش نعيش منها. مع العلم انه عندي des domaines اللي كنعيش منهم كندخل منهم فلوس، ولكن علاش لا هاد الشيء اللي كنبغيه حتى هو نعيش منه، حتى هو ندخل به فلوس. تخيل معايا دخل فلوس بحاجة اللي كتبغيها، الشغف عندك ما يمكنش تمل منها، ما يمكنش تمل منها. تخيل معايا تكون كدير contenu اللي كتبغي. واخا ما يجيبش لك views في الاول، غتبقى ديرو حيت كتبغيه، ماشي كديرو حيت الهدف الرئيسي غير فلوس، ولكن كتبغيه. فشنو الثمن اللي مستعد نخلصو؟ مستعد نضحي ب des domaines صراحة اللي ما بقيتش كنبغيهم واخا كندخل منهم فلوس. مستعد ن investir فلوس ديالي اللي économisé هم على قبل هاد الطريق هذا وصناعة المحتوى، حيتاش الناس اللي ما عارفينيش انا شحال دابا من عام هادي وانا كندير صناعة المحتوى، ماشي دابا عاد. داكشي علاش الا بغيتو حتى تكتشفوا هاد الرحلة هادي كاملة اللي بديت فيها، لا بالنسبة للسفر، سفر بموتور، وحتى شحال هادي فاش كنت كندوي على الهجرة، كن partager مع الناس معلومات على الهجرة وفرص التطوع وبزاف ديال الحوايج. داكشي علاش دخلوا عندي في انستغرام، غادي تعرفوا عليا اكثر، غادي تكونوا à jour معايا اكثر، غادي حتى معلومات اللي انايا ولا شي حوايج كنتعلمهم بلاصة كن partager هم معاك في البلاصة حتى نتوما كتعرفوهم. فلا بغيتو تكتشفوا الرحلة كاملة من الاول، تابوناو في انستغرام، راكم ما غاديش تندموا. واخر حاجة، مستعد نضحي بالوقت ديالي ونتعلم في الاول، نعيش مشاكل في الاول واخا يكونوا صعاب، نعيشهم على قبل هاد الحياة هذه اللي بغيت نبنيها من الاول. ف اخر حاجة بغيت نقولها لكم، اي واحد كيحلم باش انه يدير شي حاجة يديرها. كاينه حياة وحده، كاينه حياة وحده، شحال غادي نعيشوا من مرة؟ غادي نعيشوا مرة وحده. فداك الشيء علاش ما خاصكش تندم حيتاش ما درتيش شي حاجة اللي كتبغيها. تلاح تلاح ان شاء الله.